نكملوا les cours de 3e année section internationale وندوزو la vitesse moyenne السرعة المتوسطة. Donc comme définition la vitesse moyenne d'un mobile فاش كنهضروا على ان موبيل يعني متحرك، لان الا كان ايموبيل يعني الا كان ان كور ايموبيل راه غادي تكون لا فيتيس ديالو اي نول، يعني لا فالور دو لا فيتيس اي ايغال زيرو. داكشي علاش ديما كنهضروا على ان موبيل. Alors la vitesse moyenne d'un mobile est égale au quotient de la distance d parcourue par la durée t du parcours. يعني كيفاش كنديروا نحسبوها هي المسافة المقطوعة، يعني هي قسمة quotient هي قسمة المسافة المقطوعة على المدة الزمنية اللي كنستغرقوها باش نقطعوا هاد المسافة هادي. إذا كنرمزوا لا فيتيس موين VM est égal D divisé par T. يعني D قلنا هي لا ديستانس دو باركور هي المسافة المقطوعة، و T هي المدة الزمنية باش نقطعوا هاد المسافة هادي. يعني أي متحرك إلا عرفت المسافة اللي قطع والمدة الزمنية باش يقطع هاد المسافة راه ممكن نحسب لا فيتيس موين ديالو. إذا دابا ندوزو نتعرفوا على l'unité internationale de la vitesse. Donc قلنا la vitesse moyenne est égale d divisé par t. عندي la distance l'unité internationale ديال la distance c'est le mètre. L'unité internationale de la durée ou le temps c'est seconde. Alors شنو غادي تكون l'unité internationale de la vitesse? C'est le mètre par seconde. Donc كنرمز ليها m par seconde ولا كندير m le mètre fois seconde moins 1. راه le mètre par seconde هو le mètre fois le seconde moins 1. إذا إما هادي وكنكتب هادي ولا هادي. إذا هادي هي l'unité internationale ديالها، ولكن كاينه واحد l'unité pratique يعني اللي كنستعملوها ديما، لان فاش كيكون ان فييكول واحد يعني واحد الطوموبيل ولا كاميون ولا غير ذلك، يعني ما كنبقاوش نحسبوا بالمتر والسكوند، لان هاد لي فييكول كيقطعوا مسافات كبيره وفي وقت كبير. يعني ما نبقاوش نستعملوا لو متر بار سكوند، ولكن كنستعملوا واحد لونيتي براتيك اللي كنستعملوا فيها لو كيلومتر بار اور. يعني هاد لا ديستانس كنحسبوها بالكيلومتر و لو طون بار لور، باش غادي تكون هاد لا فيتيس في هاد الحاله غادي تكون كيلومتر قلنا بار اور، يعني كنكتبوا كيلومتر ديفيزي بار لور ولا او كيلومتر فوا لور موان 1. اذا قلنا لونيتي انترناسيونال دو لا فيتيس يعني الوحده العالميه هي لو متر بار سكوند، و لونيتي براتيك يعني الوحده العمليه اللي كنخدموا بها هي الكيلومتر بار اور. دابا غادي نشوفوا واش كاينه شي علاقه ما بين هاد لو متر بار سكوند و لو كيلومتر بار اور. اذا عندي 1 كيلومتر بار اور بغينا نشوفوا شحال كتساوي من متر بار سكوند. اذا غادي نحول هاد لو كيلومتر غنحولو للمتر، يعني كيلومتر فيه 1000 متر، و اون اور شحال فيها من سكوند. اذا هنا في هاد الدرس راه ماشي العلاقه اللي صعيبه، ولكن داكشي اللي خصك تكون عارف مع العلاقه، يعني خصك تكون عارف لي زونيتي ديال لا ديستانس وتعرف تحول ما بيناتهم. هاد سكوند كيفاش تحولها لور كيفاش تحولها لسكوند. اذا هادشي اللي خصك تكون ضابطو. اذا باش نعرفوا كيفاش ندوزو من الساعه للدقيقه للثانيه، اذا عندي ساعه شحال فيها من مينوت من دقيقه، والمينوت عاوتاني شحال فيها من سكوند. اذا ساعه شحال فيها من مينوت فيها 60 مينوت، والمينوت فيها 60 سكوند. اذا باش ندوز انا من الساعه للمينوت يعني كنضربو في 60. باش ندوز من المينوت للسكوند غادي نضرب في 60. يعني باش ندوز انا من الساعه للسكوند فاش غادي غنضرب في 60 هي 3600.
يعني الا كانت عندي هنايا 3 زور وبغيت نعرفها بالسكوند غادي ندير 3 فوا 3600 وغادي تعطيني شحال بالسكوند. والعكس عاوتاني، يعني باش ندوز انا من السكوند للمينوت غادي نقسم على 60، باش ندوز من المينوت لور غادي نقسم على 60، يعني باش ندوز من السكوند حتى لور غادي نقسم على 3600. اذا هادشي خصكم تكونوا عارفينه في هاد لو كور دو لا فيتيس. اذا نرجعوا لهاد التحويل ديالنا، قلنا 1 كيلومتر فيه 1000 متر، و اون اور شحال فيها 3600 سكوند. الا درنا هاد القسمه هادي غادي تعطينا 1 ديفيزي باغ 3.6 متر باغ سكوند. يعني دابا انطلاقا من هاد العلاقه، الا بغينا نمشيو من الكيلومتر باغ اور المتر باغ سكوند، يعني الا بغينا نمشيو في هاد الاتجاه خاصنا نقسمو على 3.6. الا كانت عندي لا فيتيس بالمتر باغ سكوند وبغيت نحولها لكيلومتر باغ اور، شنو غادي نديرو؟ غادي نضربو في 3.6. اذن هاد العلاقات خصكم تكونوا عارفينهم، لان دائما في التمارين كيعطيوكم تحسبوا لا فيتيس بلي دو زونيتي. اذن بعد ما تعرفنا على لي زونيتي دو لا فيتيس غادي ندوزو نشوفوا داك لو كونتور دو لا فواتور، يعني اللي كيكون في عندنا في الطوموبيل، واش كيعطيني لا فيتيس موين. اذا بطبيعه الحال لا، لانه هو في كل لحظه كيعطيني واحد لا فيتيس، يعني قد في واحد اللحظه يعطيني راني غادي ب 60 ومره راني غادي ب 61 62. يعني هاد لا فيتيس اللي كيحسبها لي هاد لو كونتور كتسمى لا فيتيس انستونطاني، كنرمزوا لها ب في اي، يعني واحد داك لا فيتيس في لحظه معينه. يعني باغ اكزومبل انت غادي من واحد المدينه ا لواحد المدينه بي وحسبنا لا فيتيس ديالك، يعني درنا لا ديستونس ما بين هاد لي دو فيل ودرنا وقسمناها على لا دوغي، ولقينا بان هاد لا فيتيس موين سي 60 كيلومتر باغ اور. ولكن فاش كان واحد الرادار هنايا حسب بان هاد لا فيتيس، يعني حسب لا فيتيس ديالك في هاد اللحظه ولقاها بانها 80 كيلومتر باغ اور. اذا انت فاش غادي شدك هاد الرادار ما غاديش تقول بان لا فيتيس موين ديالي راه كانت هي 60 كيلومتر باغ اور، لا، لان تقد انت في واحد اللحظه كنتي غادي ب 80، تقد في واحد اللحظه كنتي غادي ب 90، في واحد اللحظه غادي ب 50. يعني شنو كتعني هاد لا فيتيس موين؟ هي لا موين ديال هاد لي فيتيس باش مشيتي من ا حتى ل بي. اما لا فيتيس اللي كيحسبها هاد لو كونتور ولا لا فيتيس اللي كيعطيها لك الرادار راه كيحسب لك لا فيتيس انستونطاني، يعني في واحد اللحظه راه تقد تكون فتي هاد 60 كيلومتر باغ اور. اذا هذا هو الفرق ما بين لا فيتيس موين و لا فيتيس انستونطاني. اذا نتوما هاد العام عندكم غير لا فيتيس موين، اذا من بعد عاد غادي تشوفوا هاد لا فيتيس تعرفوا على لا فيتيس انستونطاني. Donc, comme remarque, la vitesse indiquée par le compteur de voiture de vitesse d'une voiture ou le radar des gendarmes est appelée vitesse instantanée وكنرمزوا لها ب V. يعني داكشي علاش كنديروا هذه كنزيدوا ام، بويسك نتوما هذا العام عندكم غير لا فيتيس موين، يعني كنبقاو نرمزوا ليها غير ب V. يعني فاش كنكتبوا في راه كنعنيو بها بانها لا فيتيس موين. نرجعوا لهاد لا غولاسيون في est égal d divisé par t. اذا هاد لا غولاسيون ما كتمكنناش اننا نحسبوا هي لا فيتيس دان موبيل، ولكن كتمكننا اننا نحسبوا حتى لا ديستونس الا كنا عارفين لا فيتيس ديالو لو طون دو باركور، ولا نحسبوا هاد لو طون الا كنا عارفين لا فيتيس اي لا ديستونس باركورو. اذا الا بغينا نحسبوا لا فيتيس قلنا هي d divisé par t، الا بغينا نحسبوا لا ديستونس اذا d est égal CV divisé par fois V fois T. إلا بغينا نحسبو T، هاد le temps de parcours est égal D divisé par V. يعني إلا عطاونا جوج من هادو غادي نعرفو نحسبو الثالثة.
اذا اللي ما عقلش كيفاش غادي نحسبوا هذه ممكن نستعملوا واحد الطريقه بسيطه ديال لو تريونغل. باغ اكزومبل كنرسم هذا لو تريونغل هذا، كندير هنايا دي وندير هذا الخط يعني ديفيزي وندير هنايا في فوا تي. الا بغيت باغ اكزومبل نحسب لا فيتيس شنو كندير؟ كنغطي هاد لا فيتيس هادي كنغطيها، شنو كيبقى؟ اذا كنكتب هنايا في وكنغطيها، شنو كيبقى؟ كيبقى دي ديفيزي، هاد الخط هي ديفيزي، اذا دي ديفيزي باغ تي. بغيت عاوتاني نحسب باغ اكزومبل لا ديستونس، اذا لا ديستونس غادي نجي نغطي هاد لا ديستونس، اذا هنايا غادي نجي نغطي لا ديستونس، هنايا غطيت في بقات لي دي ديفيزي باغ تي. اذا الا غطيت لا ديستونس هي اللي باغا نحسبها، شنو كتعطيني؟ في فوا تي. عاوتاني الا بغيت هاد لو طون ولا لا دوري غادي نغطي لا دوري، شنو غادي يبقى لي؟ غادي يبقى لي لا ديستونس ديفيزي باغ لا فيتيس، اذا تي غنغطي هاد تي وغتبقى لي دي ديفيزي باغ في. اذا هذه طريقه بسيطه باش تعقلوا على شنو كتساوي في، اش كتساوي دي وشنو كتساوي تي. اذا راه هنا غير باش نبين لكم، اما هي سهله، كتستعملوا تريونغل واحد. اذا هنا كديروا دي وهنا ديروا في فوا تي. اللي بغيتو تحسبوها كتغطيوها وكيبقى لك شنو كيساوي. بغيتي من بعد ما تعرفنا على لا ريلاسيون بور كالكولي لا فيتيس و لي يونيتي دو لا فيتيس، غادي ندوزو لواحد ليكزارسيس دابليكاسيون. 1. Un véhicule parcourt 120 km en 2 heures. Calculez sa vitesse moyenne en km par heure puis en mètres par seconde. إذا هنايا طلبوا منا نحسبوا لا فيتيس. إذا فاش نجيو للإجابة يعني خص تكون عندنا الإجابة واضحة، ما نبداوش نيشان بلي فالور ولكن نحطوا لا ريلاسيون ديالنا عاد نبداو نعوضوا، لأن نتوما متبوعين بواحد الامتحان اللي خص المصحح يكون يلقى الورقة ديالك يعني واضح فيها المفاهيم. إذا هنايا غادي نديرو اون سي كو، ديما كنبداو بلا ريلاسيون اللي عندنا. اون سي كو في لا فيتيس est égal d divisé par t. شنو عندنا حنايا؟ قلنا d est égal 120 km وعندي t est égal 2 heures. دابا عاد نجي ندير لابليكاسيون نيميريك. اذا v est égal، نرجع لهنا، alors v est égal، دابا نعوض 120 km par 2 heures, c'est 60 km. Dans la vitesse, v est égal km par heure. Donc v est égal 60 km par heure. يعني ونأطرها باش تكون باينة الإجابة ديالي. 2. Un véhicule roule en moyenne à 90 km par heure pendant 90 minutes. Calculer la distance parcourue par ce véhicule. إذا هنا شنو عندنا؟ دائما نطلقوا من la relation اللي عندي في الكور. On sait que V est égal D divisé par T. Alors شنو ممكن نجبد من هذه؟ نجبد la distance. إذا هنايا بغاو نحسبوا la distance. D est égal، إذا قلنا إما كنجبدوها نيشان من هنا ولا ديروا داك تريونغل اللي وريتكم. إذا سي في فوا تي. Et on a V est égal، إذا هنايا خصني نكتبها هنايا V est égal 90 km par heure وعندي T est égal 90 minutes. إذا شنو خصني هنايا؟ خصني نحول هاد 90 مينوت ل سكوند ولا لور هنايا، لان عندي هنايا بالكيلومتر باغ، يعني نحول هذه لور. اذا باش نحولو راه وريتكم بان الا بغينا ندوزو من المينوت لور خصنا نقسمو على 60. اذا غادي ندير 90 مينوت ديفيزي باغ 60 وغادي تعطيني بالسكوند.
إذن هذه سي 1,5 اور باردون هنايا. إذن 1,5 اور. دابا حيت عندي يعني المعلومات غادي نرجع دابا العاد لهاد لا غولاسيون. إذن t est égal ونعوض ندير لابليكاسيون نيميريك سي 90 km par heure fois t c'est 1,5 or c'est وتحسبوها. إذن t est égal يعني la distance c'est 135 كيلومتر. إذن هنايا راه بالكيلومتر لأن هذه بالكيلومتر باغ غتمشي هاد لوغ مع لوغ وغادي تعطيني لا ديستونس بالكيلومتر. Deuxième question 3. Un véhicule roule en moyenne à 86 km par heure sur 258 km. Calculez la durée du trajet. يعني في هذه الحالة غادي نحسبوا t la durée. إذن on sait que دائما كنبداو بلا غولاسيون اللي عندنا V est égal D divisé par T. Alors, شنو بغينا حنايا؟ بغينا la durée. Alors, T est égal, قلنا T est égal D divisé par V. Et on a D est égal 258 km et V est égal 86 km par heure. دابا عاد كنجي نعوض في العلاقة ديالي. Alors T est égal D c'est 258 km divisé par 86 km par heure. إذن هنايا عندي هاد الكيلومتر مع هاد الكيلومتر غتمشي وغادي تعطيني لو طون باغ يعني لونيتي ديالو سي لور. إذن T est égal وكنقسمو كنلقاو بأن T est égal 3 heures. اما كون كانت عندنا لا فيتيس بلو متر بار سكوند يعني هادي خصنا نحولوها في داك الحاله للسكوند باش فاش نقسمو غادي تعطيني لو طون بسكوند.